مرحبا جميعا، نكمل اليوم topic جديد بال data structure اللي هو ال stacks. ال stacks هي عبارة عن linked list، نوع من انواع ال linked list في عليها restriction معين. A stack is a list with the restriction that the insertion and deletion can be performed only at one position اللي هي the end of the list, we call it top. ال stack هي عبارة عن linked list لكن فيها restriction معين انه عملية ال insertion او ال deletion او ال access الموجود عندنا بصير فقط على ال top. Meaning it's a list with only one end accessible. ما بنقدر نيجي نعمل traverse على ال linked list هون. تخيل هي عندنا ال stack، لو نيجي نرسم بهذا الشكل، هاي اللي هي ال head node موجودة عندنا. نتخيل عندنا هدول ال elements، لو اضيف اثنين، هذا عندنا 4، 1، 3، 6، نيجي هون لل end هي null. ال elements الفعلي موجود عندنا 2، 4، 1، 3 و6. بال linked list العادي كان بامكاننا نيجي من ال head امشي اعمل pointer مثلا equal head arrow next، اجي هون بعدين اقدر امشي للأربعة، للواحد، امشي P للثلاث، للست، لحد ما نوصل لل null. يعني بامكاننا كنا نعمل traverse على ال data set، نعمل عملية search، نعمل عملية find element معين، نقارن elements، okay؟ هلا بحالة ال stack هذا الكلام لا مش مسموح، ما بنقدر نمشي next. المكان الوحيد اللي بنقدر نمشي next لإله اللي هو بس ال head وأول element موجود عندنا، اللي هو هذا ايش سميناه؟ بصير اسمه هون اللي هو ال top. بنقدر بس نعمل access لل top element الموجود. هل بنقدر نمشي بعدها من الاثنين نحكي next للأربعة؟ لا، هذا الكلام مش مسموح. أول element موجود عندنا بال stack اللي هو بهاي الحالة الاثنين، معناها ال access إلي بس على الاثنين. طب لو بدي أضيف كمان element، راح نضيف كمان element، راح يجي هذا ال element فوق الاثنين، تمام؟ فبطل الاثنين accessible، بصير ال element اللي فوقها accessible and so on. ال fundamental operations الموجودة عندنا بال stack عندنا اللي هي ال push اللي هي equivalent to insert. عملية ال push هي عملية ال insertion، insert element at top، ماشي؟ عندنا البوب اللي هي return and delete the most recently added element. عملية اللي هي البوب راح ترجع لي، تعمل return and delete آخر element انضاف. ال top it examines، ايش يعني examines؟ It returns the most recently added element. إذا بدنا نرجعه بدون ما نعمل له delete. ال pop وال top on empty stack is generally considered an error. ال pop وال top على stack فاضي بهالحالة is generally considered an error. بإمكاننا نعتبر اللي هي ال pop وال top على أي stack فاضي بنعتبره error. Stacks are known as LIFO. المبدأ تبع ال stack اللي هو بنسميه LIFO. LIFO المقصود فيها last in first out، وهذا الكلام منطقي. هي عندنا stack، احنا بنضيف x بعدين y بعدين z، آخر element ضفناه اللي هو z اللي هو ال top. Last in first out، عكس مبدأ ال queue الطابور. نتخيل عندنا مثلا مكدس بدنا نحط كتب فوق بعض، الكتاب اللي accessible لنا اللي هو نفرض اللي هو ال top. هي المبدأ تبع LIFO. هلا نشوف ال implementation تبع ال stack، بعدين رح نحكي عن structures لل stack.